الله اكبر. العالم يا الله. الله اكبر، بلدة سحم الجولان. دور الصبح على العالم ما تلاقيش حدا يا شباب. يا اخي والله يخلو. بلدة سحم الجولان. الله اكبر، قصف من الطيران المروحي على بلدة سحم الجولان. الله اكبر. لا اله الا الله. انظروا البراميل، انظروا المنازل، منازل المدنيين. الله أكبر. لا الحمد لله ما فيش.